اللي ماشي عادي هي لي بروف ديال ليكونومي ديال داك العام. المات ولا كولتور جينيرال ما بقاوش كيتحطوا من 2017 لصحاب لونسينيمون سوبيريور. المات ولا كولتور جينيرال ما بقاوش كيتحطوا من 2017 لصحاب لونسينيمون سوبيريور après une décision من la direction ديال l'Institut supérieur de commerce d'administration d'entreprise puisque الا طليتي على لي زيبروف قدام ديال سيكل كروند ايكول غتلقى بلي كانوا كيدوزو 5 ايبروف كولتور جينيرال، ايبروف ماتش، ايبروف ايكونومي، ايبروف دونجلي. قبل 2017 كان كلشي كيدوز اون ايبروف كومون صحاب بريبا او سي تي او سي اس ان سي جي فاكولتي او اس تي بي تي اس لي زيكول بريفي. مي من 2017 هادشي تبدل، وليتي كوم ايطون ايتيديون في لونسينيمون سوبيريور يعني فاك ان سي جي بي تي اس ولا ايكول بريفي ولا اي ايكول ابار لي كلاس بريبار ولا الكونكور فيه غير 3 épreuve économie, épreuve anglais ou épreuve technique quantitative de gestion. Il a utiliser les épreuves de 2009 jusqu'à 2018 avec une correction ديالهم خلي لي الجيما ديالك في commentaire غادي نصيفطهم ليك instantanément. Ainsi qu'il y a d'autres petits changements au niveau de la présélection. من هاد العام 2019 ولات la possibilité d'envoi du dossier de préinscription au concours par courrier postal recommandé avec accusé de réception. يعني كتمشي تدفع لابوست وفي لابوست كتقول لهم ريكوموندي، كتقول لهم بغيت نصيفطو ريكوموندي، كيعطيك واحد التوصيل كوم كوا بروف دو طون انفوا دو دوسي فيا لابوست. وبالنسبه لو كاشي د لابوست فيزون فوا هاد لو كاشي كيكون فيه الدات اللي دفعتي فيها، بحال مثلا تدفيع هاد العام لو 2 افريل او 20 افريل. الا دفعتي مثلا لو 20 افريل دفعتي لو 20 افريل الصباح حيت لو دوسي ما كيوصلش لو ميم جور، ملي يوصل ليسكو يبان لهم لو كاشي د لابوست يعرفوا بلي راك دفعتي قبل لو ديلي. قبل 2019 كنت كديبلاصي عندهم الكازا دي معاك لو دوسي ديالك. دابا هاد القضيه مزيانه. وحاجه اخرى اللي مزيانه داروا معاكم هاد العام هي انك وليتي تخلص لي فخي د كونكور تعرف راسك واش هزيتي في لا بري سيليكسيون عاد كتعاود دي معاك لو دوسي كومبلي ديال التدفيع بور ليسكو. قبل 2019 كنتي كتخلص ديك 700 درهم نون رومبورسابل اني واي قبل ما تعرف راسك واش هزيتي ولا لا. دونك الدوسي الاول اللي دفع لا بوست فيه لي دوكيومون سويفون. كاين كوبي ديال لا كارت ناسيونال سيرتيفيي كونفورم يعني ليغاليزي، و اون فيش انديفيدويل دو بري انسكريبسيون اللي كتعمر في السيت يتحل من 2 افريل او 20 افريل باي ذا واي. اي خصك تامبريمي 3 اي خصك تامبريمي 3 زيكزامبلير منها. غا وحده اللي هدي في الدفيع في المره الاولى، راه ولي دو زوطر غادي تبقى باقي تحتاجهم والسيت كيتسد ابري لو ديلي. دونك ما تنساش باللي تخرج 3 زيكزامبلير من الفيش انديفيدويل دو بري انسكريبسيون اللي كتعمر في السيت. ابري عندك 3 كوبي لي كوبي سيرتيفيي كونفورم دو ريلفي دو نوت ليغاليزي دو لا بروميير اني اي دو بروميير سيمستر. الا كنتي باقي دوزيام اني راه يطلبوا منك غير لي 3 بروميير سيمستر. الا كنتي ديجا عندك 2 و 3 اني دابا راه يطلبوا منك لي 4 بروميير سيمستر. دونك لو 10 ماي غتخرج لا ليست دو بري سيليكسيون تعرف راسك واش هزيتي او با. ميني تهز خصك تمشي لا تريزوري جينيرال دو رويوم تخلص واحد 700 درهم وتوجد طون دوسيي دو كونديداتور باش تمشي هاد المره ديريكتومون ليسكو. غتمشي ليسكو كازا ولا غابه على حسب بروميير شوا اللي درتي في السيت في الاول. عندك ان ديلي دو 5 جور من لو 13 ماي او 12 ماي باش دي فيه لي دوكيومون سويفون. دي فيه لا كارت ناسيونال دو كونديدا قالك لا كارت ناسيونال دو كونديدا ولا بيرسون ديليغي بور ديبوزي لا كونديداتور اون كا صيفطتي شي واحد في بلاصتك يدير لك الدوسي. ودي دوك لي دو فيش انديفيدويل دو بري انسكريبسيون اللي باقيين عندك، وحده ياخذوها وحده يكاشيو لك فيها وتكون كونفوكاسيون غتكون هي لا كونفوكاسيون بور باسي لو كونكور اكري. ابري عندك في لي دوكيومون عاوتاني لو جوستيفيكاتيف دو بايمون دو فري دو دوسي نون رومبورسابل كيعطيوك واحد لو ريسيف في لا تريزوري. Ou pour les étudiants boursiers, une attestation de bourse délivrée par le ministère de l'enseignement supérieur en 2 exemplaires. Ou les originaux de relevé de notes pour vérification. Je vais les originaux ترجعهم. صافي ال 26 ماي تبدا الحرب ديال ليكري في رمضان. هنا كنبغي نوه واحد الحاجه تري امبورطون فيكو صحاب لونسينيمون سوبيريور دوزو كلشي في نهار واحد. نصيحه اللي نعطيك بات لك في اوتيل ديك الليله، هذيك الليله هذاك اللي لاصق في ليسكا، هذاك لوطيل اللي لاصق في ليسكا ولا واحد اخر اللي قدرك عليك اللي قدرك عليه الله، حيت داك النهار تحتاج فيه بزاف ديال الانرجي.
دونك ما تضيعهاش غير في الديبلاسمون، جاي الصباح لكازا في لوطوروت وانت صايم يكون صعيب الحال شويه. فلهذا ريزيرفي ليك بيت في داك لوطيل من دابا، من تمشي تحط دوسي ريزيرفي لك في لوطيل اللي حدا ليسكو، راه الثمن كيبقى غادي وكيطلع كل ما قرب هاد الدات دو كونكور، حيتاش كيجي بنادم بزاف باغي ريزيرفي. اوتيل ايبيس كازابلانكا نير شور باي ذا واي. لا جاك شويه غالي راه تلقى دوطخ اوتيل قراب تاعو معايا. المهم قدر غير هاد اون اسبيرون داك النهار يدوز في لي ميور كونديسيون. لو 14 جوان ريزولتا ديال ليكري، يعني 18 جور ابري التدوال، 6 جور من بعد الريزولتا ديال ليكري تجي دوز لوغال اللي خصك بريفيرابلمون تبدا فيه اون فوا تسالي ليكري. اوغال كيدوز لو 20 21 جوان. لو 21 جوان نيت كيخرجوا لي ليست ديفينيتيف اللي ان شاء الله غتلقاو ولا تلقاي سميتك فيها. دونك دابا دوينا على بري سيليكسيون، دابا ندويو على لو كونكور باش تعرف بالضبط اش تحط العام اللي فات. لي بروف ديال العام اللي فات غدوزو تي كيو جي من 9 ل 12 ديال الصباح، غتاخدو ساعه ديال روبو، ابخي غدوزو ليكونومي من الوحده ديال حتى 3 ديال العشيه، وتاخدو ساعه ديال روبو، وابخي تدخلوا دوزو لونغلي من 4 ل 6 ديال العشيه. داكشي علاش جي انسيستي بزاف على البلان ديال لوطيل. دونك فوالا هاي لي بروف جيستيون 3 اور من 9 ل 12 الباغيم. عندك في البدايه جيستيون دي زونتربريز 20 بوين، فيها ماناجمنت ماركتينغ، عندك كونطابيليتي فيها كونطا جينيرال كونطابيليتي اناليتيك هاي 100 بوين، وكتقدر تدخل مع شوا دانفستيسمون اي فينانسمون. ابري عندك لانفورماتيك 20 بوين. دونك هادشي اللي كاين في لي بروف ديال الجيستيون، عاديه بحال لي زيبروف الاخرين، ماشي شي حاجه مختلفه بزاف. لي بروف ابري كدوز لي بروف دونغلي من 4 ل 6 هادي هي كدوز هي الاخر. دونك لي بروف لونغلي هي عاديه تحطها ديك العام عادي 2018، ماشي مختلفه بزاف. اللي ماشي عادي هي لي بروف ديال ليكونومي ديال داك العام. لي بروف ديال ليكونومي ديال داك العام تحطهاش مختلفه بزاف، دونك خصك توجد ليها تعطيها واحد بريباراسيون يعني خاصه بها. هاي دازت من الوحده لثلاثه. اللي مختلف في هاد لي بروف هما تحطوا لي 4 كيسيون الاولين عادي ماكرو ايكونومي، عندك لانفلاسيون، عندك ميكرو ايكونومي لي زيلاستيسيتي، فونكسيون دو كونسوماسيون كينيسيان. ولكن لاحظتي معايا ان كيسيون 6 و 7 كيسيون 6 و 7 تحطات هنايا لا فان و لو تير، هادو كيتقراو في ديسيزيون دانفستيسمون اي فينانسمون ولا شوا دانفستيسمون اي فينانسمون، كل واحد شنو كيستمي. دونك هنايا هادوك بزاف صحاب دوزيام اني غالبا ما كيكونوش قارينهم غالبا. دونك خصك يعني ديرهم في الحساب بما انهم تحطوا داك العام، يعني يقدروا يتحطوا حتى هاد العام. هاد لي دي كيسيون فريمون بنادم ما كانش متوقعهم. عندك عاوتاني لي كوفيسيون دو جيني حطوا عليه 2 كيسيون. هذا يعني كاين اللي قاري في ستاتستيك، كاين اللي قاري في ليكونومي جينيرال، كل واحد فين قاري. تحطات عاوتاني لي سيستيم دو شونجمون فليكسيبل، يعني ايكونومي مونيتيري فينانسيير عادي. دونك فوالا عندك 20 كيسيون ديال كيو سي ام تحطوا بحال هكا كل حاجه منين. ايكونومي مونيتيري فينانسيير، ماكرو ايكونومي، ايكونومي جينيرال و ميكرو ايكونومي و ديسيزيون دانفستيسمون اي فينانسمون. ابري عاوتاني حطوا واحد الكيسيون هنايا بنادم ما كانش متوقع، حطوا لي اكطواليتي ايكونوميك، سولوك على l'impact de la libéralisation récente du dirham sur les agrégats macroéconomiques au Maroc. يعني خصك تبريباري شويه لاكطواليتي، حيتاش كيف ما تحطات داك العام تقدر تحط هذا العام عادي. و ابري لا كيسيون الثانيه راها ايكونومي جينيرال، لي امبيرفيكسيون كي بيف انترافي ليكيليبر ديال ISLM، لو موديل ISLM تا هو لو موديل ISLM تري امبورطون. حاولوا تقراو، راه تقريبا كيتحط كل عام في ليكونومي. باش نصيفط لك لي زيبروف ديال ليسكا من 2009 حتى 2017، خلي لي الجيماي ديالك في كومونتير باش نصيفطهم لك انستونطانيوم.